على كوتي صافي كانت زيرو تزيد حاجه ما كاين ما فاكتور راه تنقول لهم راه غاتيك 145 مرضوا به هذا النيميرو دو فاكتور النيميرو دي كونتينيو لادريس دي كليون لي ريفيرونس تصدعهم اذا تبقى خصني هذا الكونترول كويس يعني فاكتور بزاف جو با عندهم سيرفيس لا فاكتوراسيون اوتوماتيك اعطوني سيرفيس كوميرسيال يعطينا لو مونطون دي شيفر دافير كورتاكس تي سي تي فيها كذا فراجل كونتي معاك كلاسات دونك حاولوا انتم تشوفوا لا لوا ديال الياس تيقول لك لا ليفريزون ريجيم دي في التي في ليفريزون لا لوا 32 ليفريزون مابقاوش غاديين مع لا فاكتوراسيون ليفريزون مزيان قلنا باش نيفيتيو هاد لو كونت 7118 قلنا غادي نقولوا تو لي بون ليفريزون تيبوزو ما عطاوهمكم شاي اشنا غادي نديرو اون طونك كونتاكت غادي تحصلوهم في جونفي ديال ان على لي فاكتور دو جونفي غادي تجبر بون ليفريزون 30 نوفمبر 2013 لا فاكتور ديال 2014 وإلا قلت ربما لا فاكتور ما دارش لا فاكتور جونفي بون دو ليفريزون دو 30 نوفمبر 2013 فاكتور دو جونفي 2014 كاع مشى بعيد عايز ظروف دو فيفري تجبر بون دو ليفريزون 2013 اش يدير هنا دونك تنقول لهم انا البيلون هو مارس هو جونفي فيفري مارس كونطابيليتيكم غادا جونفي فيفري مارس اون باراليل هاد الاخت معايا فاهم ولا واش ملي تنديروا البيلون تيكون عندنا لا بالون ديال مارس ولا لا ديال لاني كيسوي لي زاناليز دي كون راه معنا في لاسوسي ما تنعمروا البيلون تعطيني لا بالون ديال مارس واش لي كونت سولدا واش كذا ولي فورمي دو كوهيرونس وديجا صيفطوا لي لا بالونس بريفيزيونيل 31 ديسمبر عطاوها لي دابا تقريبا 2 جور الفوندري صيفطوها لي تدخلكم عطاكم هذه بالكالكول دو لامبو اي تو لو جروب دو سوسيتي كله داروا لي البيلون بروفيزيونيل افيك لي بورسونتاج دو فارياسيون دو مارج بورسونتاج دو فارياسيون دو دي شارج لي بورسونتاج بارابور شيف دافير وليفوليسيون دي بوست هذا تقول لك ها احنا هالبيلون كيفاش غيكون عندنا لا عندك شي رومارك ولا انا دابا لا مارج افاريي دو طون دو بوان واش مزيان واش كذا تنشوف انا تنبقى ريزوني تنقول اسكو لو بري داشا اغمونتي اسكو لو بري دو فونت ا ديمينيي كيسكي في فاريي لا مارك كيسكي في فاريي لا مارك البارح تقول لي 40 وهذا العام 30 البرودوي لو ميم واش بدلتي البرودوي تقول لك لا كيفاش البارح 40% دابا 30 يقدر يقول لهم ديرها لو بري داشا راه طلع بزاف شحال طلع 10 بوان داكور هي اللي ايوا راه قال لي البري داشا تقريبا لو ميم le prix de vente est le même. Ça veut dire qu'il y a une erreur comptable. Il y a une erreur. Oui, ça il y a des balances. Des balances là. Si. Et le bilan et le CPC. Avec les prévisions. باش إلا كان شي رومارك عاد تعالج دابا في ديسمبر ما بقى عاد ديسمبر. يا مشيت شي لونتربريز 31 مارس يخرج لي لامبو فيها مليون درهم. هو ما عنده تبرد. ما عنده درهم واحد انت تقول له 31 مارس ربما اتريزور تقول له راه خرجنا 1 مليون درهم ليك هاي داك لي زاكونت ديالك وروا ليك 1 مليون مستغرب ولا الكلام ايوا فين جونفي وفين فيفري وفين مارس فين لارتيكل بريمي دو لا كونتابيليتي دو تيتر تيلي كل جور فين ما كاين اذا كان عندنا لا كونتابيليتي جور لو جور غادي يكون عندنا لا بالونس 31 ديسمبر ايوا هاي يقول au jour le jour عندنا لا كونتابيليتي au jour le jour ما كاينش زعما حنا هادشي اللي موصينا ولكن حنا بدنا نضغطي بها لو 18 و 17 بارفوا تمشي عندي الكونطابل لو 10 تحط لنا لا بالونس لي زاناليز دي كونت لي فورمول دو كوهيرونس شوف عاطينها لي ميثود باش ما نجبرش شي ايرور انا خصني نشرب غير حتى نجيب فلوس يوم يعطيك الزروات كل شيء ها شيفر دافير اونكيسي وهذا فورمولي قال زيرو ها الفورمول دو كوهيرونس ديال البيلون ها كيفاش ديال النشاط ها لي زاناليز دي كونت كلاس 3 اناليز دي كونت بار كونت كلاس 4 كونت شنو غادي دير شحال هاد الكونتابيلتي شوف عاد كلاس 6 واش بوتيت اوتياج ولا ماتيريال اوتياج وي اما هي راه ما بقات ما عاد كونترول هذا هو دونك الانسان يحاول دونك كنا باش ايفيتيو هاد لي زيرور شوفوا جونفي فيفري مارس قبل ما تحط البيضه
هذا لي فاكتور جونفي فيفري مارس نطالع عليهم. وهاد لي فاكتور جونفي فيفري مارس يعاونوكم جوج حاجات. لي بون دو ليفرزون نون فاكتوري وتيعاونوكم ستوك. شحال من واحد تيقول ستوك نيون. علاش الريزولتا طالعه. Et en janvier, le 1er janvier, à férié, c'est pas férié, au travail. Le 2 janvier, il y a un déclatement qui doit dire tissu facturé le 2 janvier. Et où tu te en stock, aux productions. Tu te ou là, le comptable a un passe de résultat, un des couches matières premières, produits finis néant, ou le 2 janvier. Je livre 10 000 tricots. Il a la possibilité de livrer 1000 tricots. Capacité de production 1000 tricots. Gars, jour et nuit 2000. Là, on a la facture de jour et nuit 2000 ou on facture 10 000. كيفاش دابا هذا ماشي دابا النوار عايد باين هذا او لا ستوك راه زيرو او لا ستوك زيرو ايوا دونك il faut faire attention. انتوما باش تيفيتيو هاد 7818 غتمشيو لي فاكتور janvier, février, mars. غيعاونوكم لي بون دو ليفريزون qui ne sont pas comptabilisés en l'année N-1 غادي يجبروهم facturés en N. Deuxièmement, غادي contrôler le stock ديالي le stock. هذاك لي فاكتور ديال janvier février mars. contrôler le stock. هذاك لي فاكتور ديال janvier février mars contrôler bien la quantité. نشوف على la capacité de production مع الكليون. كنقولوا vous avez facturé le 2 janvier 2000 tricots شحال la capacité journalière تقول لي 500. ايوا كيفاش برودوي فيني زيرو وانكور زيرو كلشي ماتير بريمير واحد. تيقول لي هذا Deuxième, donc elle a contrôlé la quantité. Deuxièmement, quand je vois le prix de revient de la facture stock, les 100. Prix de revient. C'est-à-dire 4 stock. Après, il faut côté par mais tu la vente, le 2 janvier, مثلا 200. Prix de vente, ordre. شحال la marge là 100%. 100%. يوم تجي هو في البيلان تجبر 10%. راه نشوفوا هذا المارج ديالنا حنايا ستوك يسير في الاستيفاء مالي بالجبار هذا 10%. يوم انت تقول لي السي محمد لو بري دو ريفيان ديالو 100 دابا نقص من 20 وتتبيع 200 هنا لا مارس 200% 100%. يوم كيفاش ديكلاري لي 10؟ وهي لي فاكتور دو جونفي شحال مهمين جونفي مارس راه عايد من تما الانسبكتور راه ميت عايد من لي فاكتور دو جونفي فيفريي راه ما يتكلم اصلا راه ما يتكلم هeureusement ما عندوش الوقت بزاف. دونك هادشي كله جبدنا على لاكاز 2 هانتوما شوفوا شحال تكلمنا على هاد لاكاز 2 ايوا لا كانت عندنا موان au lieu de plus كانت عندنا موان moins 50 000 au lieu de plus. يعني 7118 درنا هنا moins 50 000. شحال نقولوا لها؟ يعني c'est une régularisation de 2013. يعني إما شي facture on l'a comptabilisé en trop شي livraison facture comptabilisée en trop on l'a régularisé. إما شي avoir Eh oui, avoir. Retour de marchandises. Vers 2013, décembre. Oh, le laboratoire 2013. 2014. Retour de marchandises vers 2013. Ou la facture ou le bon de réception date pour 2014. وتقول له حسبتي في الستوك هاد السلعات حسبتها في الستوك حسابتها في الستوك حسبتيها في الستوك وهي يعني صعيب موان هو موان صعيب يعني لابوار ودابا هنا خصك تتكلم على واش مقبول ادي بير لان موان صافي دير ريزولتا كيفاش الريزولتا كيف داير منها مخصصنا الريزولتا ويلا كنا تريد هو الريزولتا وهنا نقصنا من الريزولتا هنا غادي يقول هنا تخمم الانسبكتور لو فيس واش يقول لك موان غايقول غايتكلم مع البروجي داز 50000 اورو موان تنقص عليه كل شيء من الريزولتا نقول له واحد لابوار راه رجعوا لنا السلعه اليوم
ولكن ما دوزناش العام اللي دار دابا يلاه دوزناه. هاكا ما نقولوش ما قبلوش اري انتيغري اري انتيغري. ايوا سيبوزون كونطابيل لا يحتاج اري انتيغراسيون. الانسبكتور اش غايدير لو جور دا فيريفيكاسيون؟ يبقى له اري انتيغري. يبقى له اري انتيغري وغادي يكونوا لي ماجوراسيون اكسترا. يكونوا لي ماجوراسيون. واتونسيون فين اري انتيغري؟ باش يجيب لك اري انتيغري اري انتيغري Aéré intégré 2014 à 0 en plus. كاين بعض لي انسبكتور يديروا غير هادشي يقولوا لنا ما نقولوش الا ريانتيغري. كاين بعض لي انسبكتور يخمموا في لاشارت دي كونتريبيابل يخمموا في باش ما يضيعش لو كليون كيرجع يديرها له في 2013 قليلين اللي تيديروا هذا. ولكن لا شارت دي كونتريبيابل نورمالمون يعطينا الدوره ديالنا يرجع ل 2013 نقول لك ها حنا عندنا 50. إذا كان بريسكري إذا كان ما يرجع 2013 هو بريسكري ما تيفيريفيش هو ما تيفيريفيش 2013 عادي. لو ما يعتقكش ما يرجعلكش يقول لك غلط ولا ما كيفاش هي شارج ريانتيغراسيون باش غادي يديرها في un exercice non prescrit. سي با دي بروفيزيون هذيك كنا على دي بروفيزيون. غادي يقول لك ولي 2013 بريسكري ربي يخلف هو عنده غير 2014 فوق جا غير 2014 ما جاش 2013 ايوا ربي يخلف. وعايشوا يتقهوى هو شاب دونتربريز يجيب هذا الكونتاكت داير هذا واش غايدير لا هو دابا شاب دونتربريز يحاول يقرب للانسبكتور باش يشوف الكونتاكت ديالو كي داير واش طريقو يتفاهم معاه ولا واش يقول له دير نضيعك شويه ولكن Donc faites attention. La même chose les charges. Les charges mais à dire au colonne 2 en plus. 6118 مثلا درتو هنايا 100,000 en plus. Classe 6 كيفاش ندير الريزولتا؟ نقص منها. جا كان خاصها دوز فوقاش 2013 دوزتوها على 2014 واش مقبوله؟ برانسيب دو سبيسياليزاسيون chaque exercice doit supporter ce champ. هذه اري انتيغري اري مقبوله. فانا دابا سكرسي دونك عمرو دابا لي شيفر في عمرو داك لو بوست سي بي سي ديال الترانزيت اللي عمرنا. عمرو